Guys، شفت بنت مبينة أجنبية عن جد، تعال نسألها شو سر جمالها. Hi، sorry فاجأتك. معك سمير هاشم من page دكتور بيوتي. Hi. بدي اقول لك اسم الله، شو سر جمالك؟ كثير حلوة اسم الله عن جد. Thank you، merci. سلعان. Thank you. سر جمالي sport، عناية بالبشرة و health style. اسم الله، عيونك كثير حلوين guys، شوفوا عيونها. Thank you. Lenses ولا طبيعية؟ لا، عيوني عيوني. اسم الله ما شاء الله، وبشرتك كثير حلوة على فكرة، فيها éclat حلو. Thank you، thank بدي you. اسالك، عاملة شي عمليات تجميل، بوتوكس او filler؟ هلا normal، ما في حدا مش عامل بوتوكس. أكيد، filler. أكيد. نحن بزمن يعني الكل بيعمل بوتوكس و filler، yes. اكيد عامله. طيب، فينا نعرف تقريبا قد ايه كلفتك الابره ولا مع الناس يعني؟ ما فيني اقول لانه اللي بيعمل لي بين اللي بيعمل لك شاطر كثير اسم الله، لانه مرسومه رسم. قوي بال Middle East يعني. يخزي العين، اسم الله مبين مبين عن جد كثير، اسم الله انت حلوة وجذابه كثير يعني، اسم الله Thank you. عندك éclat مش طبيعي. ميرسي. فكرتك اجنبية على فكرة اول شيء. Thank you. لبنانية، لبنانية. اسم بكل الله، فخر. اسم الله، اسم صناعة الله. لبنانية. يخزي العين، كل لبنان مثلي. Thank you كثير لك. Thank you. Bye bye، merci، bye.